سوف ألقي على مسامعكم قصيدتي بعنوان قمر يا بلادي قمر. قمر يا بلادي قمر، اتخلقنا فيك من جمال القدر، الدخول بسلام ليك رب العباد أمر. فيك العزيز يوسف على ظلم المحن صبر، فيك النبي موسى على أحلاف الشر انتصر. منك ستنا هاجر أجمل هدية للخليل، وحبها على قلبه استقر. هنوكي ولعنوكي وعلى غدرك الخسيس ائتمر، بالدمار حولوكي من جنة لصقر، حولوا ولادك لدم رخيص مرمي على الأرض من داس بالحجر. ابن البلد حلف اليمين حط ترابك على جبينه، وحياتك يا ست الغاليين طينك للغدر مسيبينه. حطيتك أنا قصاد العين ولو كان عزرائيل قدامنا شايفينه. هنوكي قدامي وأنا ما قادرة أتحمل، مسكت سلاحي لعدوك في عينه، ارمي يا بنت السلاح فين الخجل فينه. ولما تهانت بلادي يا ناس اتخن منكم رفع عينه، جايين تدوروا على الخجل. طب الرجولة وحب البلاد فين؟ مخوكم عن تراب أرضي غفل، لقيت الرجالة ماتت في الميدان وعلى الحدود، ولا حد مسك رجولته وطلع. تخويا يا ناس الرصاص عبر الجبين، لكان له ذنب ولا يحزنون، ده يدوب مسك شوية حجر مع أهدافه. تحيا بلاد القمر ويسقط اللي يقول عليها سقر. فين الرجولة؟ لايق عليكم الخجل، شفتوا دم أخويا؟ وهكرر هتافك تاني يا ابن أبويا، تحيا بلاد القمر ويسقط اللي يقول عليها سقر.